السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ ça va؟ كلشي بخير؟ تحية لجميع السائقين وكاع المتابعين. اللي ما دايرش abonné يدير abonné، اللي عنده شي سؤال او لا بغى يعرف شي معلومة يخليني لي commentaire. بالنسبة لليوم غنحاولوا ندويو على الانواع ديال ال frein. خاص الانسان بغى يطلع شي صوب يولي شيفور ديال الموك يكون عارف شنو هما الانواع ديال ال frein، كل نوع ديال ال frein شنو هو الخصائص ديالو باش كيمتاز، شنو هما السلبيات ديالو، باش الانسان ما يبقاش شالف. اول حاجة غنجيو للنوع التقليدي frein pédale، هو النوع الاكثر تداولا، هو اللي كان قبل ما يوجد التطور وهذا ال matériel وهادشي كان frein pédale. شنو معنى frein pédale؟ كتوريك بحال الطوموبيل، وراك شي pédale. ما كان قبل ما يجي كاع، حنا ما نجيوش l'ABS وداكشي باقي ما كاين حتى حاجة، كاين frein pédale صافي، كتوريك كيتفراني. مناش كيتكون؟ كاين من frein فيريدوات و frein plaquette. فيريدوات هما الاولين. فيريدوات شنو هما؟ عبارة على شنو؟ عبارة على واحد الطنبور كيكون وسط ال pneu شاد في المايو، وسط منه فيريدوات. العمارة ديالهم بحال العمارة ديال ال plaquette، كتورك على ال pédale دوك فيريدوات كيشدو في داك الطنبور باش ال pneu ما يبقاش يدور. الا كثرتي من الاحتكاك كيسخن ال frein، سخن لك ال frein تولي تحط رجلك ما تلقى والو. علاش؟ اذا لا عندك frein pédale غتنابر، خصك تحط في الاعتبار ديالك ان ال frein ما عندكش مزيان. يقدر يكون مزيان في واحد المسافة، ولكن الا كان شي هبوط كثير عندك tonnage وداك الشيء، خصك تشوف السرعة اللي ملائمه مع داك ال frein. الا جينا ال plaquette بحال اللي تقول deuxième génération ديال الفيريدوات، طور شوية ال frein ولا ال plaquette. علاش ولاو كيستعملوا دابا اغلبية التراكتورات اللي كيخرجوا كلشي plaquette؟ علاش؟ حيت النظام ديال ال plaquette كتقدر تضاف عليه l'ABS، بزاف د الحوايج. بالنسبة للطوابل كاين غير في ال frigo plaquette وفي الباشيات وشي طوابل trois l'essieu. وهاد ال nouveaux اللي ولاو دابا بحال كنقولوا لهم حنا عظم، راه كتبان لك الطابله فيها بحال شكل غير الساسي صافي. مثلا بحال الطابله اللي غادا قدامي راه ما فيهاش من غير تنابر اللور، تراكتور يكون plaquette ولكن اللور تنابر. حنا ما كنقولوش ان ال frein ديال التنابر عيان، غير هو بالنسبة لهادشي اللي ولا دابا وهاد ال matériel اللي ولا دابا ولا ما احسن منه بزاف. يعني الانسان يحط في الاعتبار ديالو الى الكاميو عنده فيه غير ال frein ديال ال pédale وعنده شي طريق طويلة ولا عنده مثلا اكادير مسكروط شي حاجة، يعرف راسو اش كيدير. حيت الا كثرتي على ال frein اش كيوقع؟ كيسخن. بحال شديتي الحديد كتحكم مع الحديد، في الاول غيشد لك، ولكن مع المدة ما يبقاش يشد. لا سيما انك انت عندك الكاميو هابط بواحد السرعة وانت باغي تفراني ديك السرعة، راه الاحتكاك كيولد الحرارة. بحال شي حاجة شديتها فيكسيتها مع الارض وكتدفع فيها شوية تبان لك سخنت. يعني الا كثرتي عليه ال frein واحد اللحظة ما بقاش تلقى ما تفراني، ديك الساعة راه ستار الله وصافي. كيبداو كاين بزاف الاخوان كيقول لك حلول، طلق الكاميو ولا، ولكن على حساب الحالة اللي انت فيها. تقدر مثلا تبغي تطلق كاميو مع شي virage يتلاح لك، frein ما معاش اللعب، نعرف ال matériel اللي عندي وعلى اساس ديالو كنتعامل معاه. كدير شي حاجة اخرى راه كتخربق، الزعامه راه كترجع بالندامه. ودا ما عندي بلي يعطي. نجيو دابا لل deuxième génération ديال ال frein، زعما بحال تقول ملي تطور ال frein ولا ال matériel ولاو عندنا شي انواع اخرين ديال ال frein. ولا عندنا frein moteur هو الاولاني وال retardeur. هاد جوج انواع كيعاونوا بزاف، خصوصا الا كان شي هبوط ولا شي طريق فيها طلع والهبوط، بحال دابا غادي لوجده ولا هذيك، انت طالع انت نازل، كيعاونك بزاف. علاش؟ حيت كيف ما كنقولوا حنا كتشيط ال frein، داك frein pédale وضروري خصو يكون عندك frein pédale، غير هو كتشيطو باش ملي تحتاجو تلقاه. شكون واضحين؟ حيت frein pédale مرة جوج ثلاثة أربعة خمسة كاع فراني يقول لك أنا معاك، ولكن ملي كتفوت فيه واحد الحد ما كيبقاش يفراني. نجيو دابا ال frein moteur هو الاولاني نناقشوه، عاد نرجعو لل retardeur. حيت Frein moteur هو الاولاني، عاد الدان من وراء ال retard. Frein moteur كيتبازا على الشاكمه، بحال اللي تقول كيخنق ال moteur. Système d'échappement، باش كيخرج الدخان كيبقاش كما المعتاد، كيولي الكاميون مخنوق. هو ما كيشدش مزيان، غير كيعاونك. مثلا غادي في شي هبوط ماشي قاصح بزاف، كتجرو، حتى هو كيكون فيه نقشات، كاين اللي فيه ثلاث نقشات، كاين الكاميوات اللي فيهم غير نقشه. انت كتولي عارف راه موطور عندك شحال ال degré ديالو كيشد. Alors كتولي تجر داك، مثلا عندك frein moteur كيشد مزيان، كتقدر تجر جوج نقشات، ما تقيش ال frein الهبوط كامل، ولكن في واحد السرعه. راه كاين مثلا frein moteur لا درتي مثلا في 60 ولا 70 ما يشد لك شي حاجه، كيشد لك في الفيتاسات الصغار. غير هو كيعطيك واحد الميزة انك انت مثلا كنتي هابط 40 ولا 35 ولا بعض المرات غير 20، ما كتبقاش ال frein الهبوط كامل، ابسكروت كاملة ما توشيش ال frein، كتجرو تخلي الكاميو غادي بشويه، يعني مدردب وانت غادي معاه. ديرها ميزة كبيره. ضرب بنادم يقول لك لا انا نبقى هابط ساعه، ودي نهبط ساعة ونهبط بخير. بالنسبة لل frein moteur عنده واحد الميزة اخرى، كاين شي كاميوات كديروا مع البيداله كيولي اوتوماتيك، كتحط رجلك على البيداله كيخدم frein pédale، frein العادي soit plaquette فريدوات في الطبله، وفي نفس الوقت كيخدم frein moteur، بحال اللي كيولي عندك ال frein على جوج جويل مزيانه. غير بعض الاخوان في كاميوات nouveaux قولبهم، حيت ملي كتحط رجلك وكتكون دايرة اوتوماتيك كيفراني وكيطلق وكيعاود يفراني. واحد الصديق طراطي في الفولفو، قلنا ليه كيفاش توشيتي ما سيدي، كديرها frein ال camion شد وعاود طلق، ديك الطلقة فين توشيت. المهم الانسان يحاول يدير هادشي في الاعتبار ديالو. كاين عنده واحد السلبية اخرى، بعض المرات كيقدر يلصق، لا بالك كاميو مخنوق راقب frein moteur. عندنا ال retardeur، ال retardeur la base ديالو كيزير الكراوي، عنده علاقة ب la boîte والدوره. يعني ملي كتبغي نتايا ملي كتجرو اش كيوقع؟ كتولي الدورة ديال الكارطه ثقيلة، كتبقى تدور. الا ضربتو على retardeur l'emplacement ديالو في كاين، غتلقاه كاين حدا la boîte مزيان. الميزة ديالو انه كيشد، واخا تقدر بعض المرات كتكون السرعة كبيرة كيشد مزيان. كاين شي كاميوات راه كيشد في 80، يشد لك في 75، يشد لك في 70. Les inconvénients ديالو عنده système ديال التبراد حتى هو كيدور ليه الماء اللي كيدور في الرادياتور، يقدر يسخن الكاميو. الا بحال دابا كان شي كاميوات الا جريتي retardeur مثلا مسكروط كاملة كاين اللي كطلع ليه سخونيه. Alors اللي عنده camion retardeur وقت اللي يخدم retardeur في شي هبوط قاصح راقب سخونيه، حيت كيسخن هو الكاميو. علاش مزيان يكون عندك frein pédale؟ حيت واحد الصديق ديالنا داك النهار عنده كاميو تبارك الله باقي جديد. المهم بالنسبة لهاد ال catégorie اللي دايزه راه كاميو باقي مزيان، هابط امان الله في اللوسه، دخل الكاميو تفرقع الدوريتي، جاب الله عنده frein ديال الرجل مزيان، يعني واخا يكون هابط حتى 70 ديك الساعة ها هو وقف الكاميو حيت هو ما استعملش frein ديال الرجل. Retardeur كيبغي الكاميو يكون كيدار ليه l'antigêne وهادي، فهمتي، كلشي دار ليه الماء ديال الروبيني كيعاون. عاد نرجعو للانظمه اللي ولات دابا، بحال دابا l'ABS باش ما تجليسيش الرويد يفراني وقد قد، داكشي كامل كيعاون. ال retardeur تا هو كتقدر تفيكسيه مع البيداله، كيولي اوتوماتيك مع البيداله، كتشوف وراك على البيداله كيفراني الكاميو كامل، كيفراني ال frein العادي وال retardeur في نفس الوقت. بالنسبة للانسان اللي عنده كيكون عنده ال frein ديال البيداله شوية عيان، حيت كيعيا، حيت في ريدوات مثلا كتلقى ال patron ماشي كل 6 شهور يبدا يقلب لك في ريدوات، راه يقدر تيعلموك ال plaquettes عاد يبدلهم، في ريدوات تيموتوا عاد يبدلهم، يقدر ماشي يبدلهم. راه يليزيهم وفي ريدوات يعاود يعمرهم، يقول لك سير تخدم، ما يجيبش لك في ريدوات جداد. فهمتيني علاش؟ بحال هادشي كيعاون. دابا من الكاميوات اللي كيمتازوا بال retardeur مليح هو السكانيا. كانت السكانيا معروفة بال retardeur. كاين واحد frein moteur اخر، نوعية اخرى ديال frein moteur، فكرتها دابا، frein moteur électrique كيكون في الدار. انا ما متعمقش فيه مزيان، غير هو حتى هو كيشد مزيان، غير هو ما كيفوتش لك واحد السرعة، كيبقى premier choix في الانظمة ديال ال frein هو ال retardeur، هو اللي كيشد مزيان. ال retardeur كيعاونك مزيان. دابا الاخوان حاولنا نناقشوا كاع الانواع ديال ال frein اللي كاين، هادشي اللي عطا الله في الكاميون، ما عندنا ما نزيدو ما عندنا ما نقصو. غير هو راه كيف كاين frein مزيان و frein عيان، راه كاين retardeur كيشد مزيان و retardeur ما كيشد مزيان، كاين frein moteur كيشد مزيان و frein moteur ما كيشدش مزيان. بمعنى الانسان لا طلع الكاميون المرة الاولى، الا طلع الكاميون المرة الاولى يحاول يجرب ال matériel ديالو، ماشي يقول صافي راه عندي مثلا انا عندي ال retardeur اولا صافي راه عندي frein moteur اولا عندي هادي تيخ فيه. لا، واحد القضية اخرى في ال frein العادي ديال البيداله كاين واحد الميزة تفكرتها دابا حيت كندوي معكم انا spontané، كل مرة كنتفكر معلومة. ال frein ديال الفيريدو اللي دوينا عليه في الاول، فيريدو بالضبط كيتريكل، حيت نعاودو نشرحو عاوتاني. frein ديال الفيريدو هو باش كيتميز، عندك واحد الدورة كتسمى طامبور وسط المايو فيها فيريدوات، داك l'espace اللي ما بين الفيريدو والطامبور هو اللي كيتريكل. باش كيتريكل حيت كاين واحد النظام ديال la came. دابا انت ملي كتورك في البيداله كتصيفط واحد الامر لديك la came، ديك la came هي اللي كتعطي ال pression للفيريدو باش شحال يورك على الطامبور. نفس ال principe ديال ال plaquette، ملي كتورك على البيداله ال plaquette كيشد لك في ال disque. الامر ديال واحد الماستيره في الطامبور ما عندناش ماستيره، عندنا la came. الماستيره كتريقل بوحدها، la came لا، la came خاصها تريقل. ملي كدور داك ال frein واحد المدة كيختلفوا العبارات ديال la came، ديك l'espace اللي ما بين الفيريدو والطامبور كيقدر يتزاد، كيولي خاصك ضروري تريقلو. النوعية ديال لاكامات كاينين جوج، كاين لاكامات ساروت 14 ولاكامات ساروت 19. الطريقة ديال التزيار راه خاصك، علاش خاصك ضروري تكون تعلمتي مع شي واحد. الطريقة كيفاش كتريقل ساهله، كتزير ديك la came على حدا بحال كتلصق داك الطامبور مع الفيريدو. شي نهار ندير شي فيديو على هاد القضية، ندخل ريقل ال frein ونوريكم. وكتعاود ترخفهم كاملين نفس العبار، كتزيرهم كاملين على حدهم بربعه، كيكونوا ربعه كل l'essieu فيه جوج بنوات حاكماهم، حاكم طامبور واحد و la came وحده. alors اش كدير انت؟ كتزيرهم بربعه، كتعاود ترخفهم قد قد، كدير مثلا نص دوره، يعني نفس l'espace كديرو فيهم بربعه باش الوقت اللي يتفراني يفرانيو الروايد قد قد. حيت لا بغينا نشرحو بواحد الطريقة اخرى شنو كيوقع، كيوليو ملي كيختلف العبار ديال دوك لاكامات كتولي رويده كتفراني قبل الرويد، كيولي هذاك ال frein ما بقاتش، يقدر يولي عندك ال glissage، يقدر يولي عندك بزاف الامور. نتوما دابا الاخوان ها شوية ديال الشا، ماشي بزاف، ها شوية ديال الشا. شوية ديال الشتا، حسيت بالكاميو بحال اللي بغى يبور بيه في بلاصتو. القضية انا ندوي عليها، ملي يدير لك الكاميو بحال هكا دابا شوية الشتا وتقدر تكون شي طلعه قاصحة وانت مشارجي، ملي تحس بالكاميو ماشي هذاك تبقاش تكسيري، شدي واحد الريجيم برجلك، خلي الكاميو يفوت ديك l'espace بشوية عليه. يقدر يكون خويا قدامك شي زيت ولا شي ماء ولا شي ضايع ولا هادي، خصوصا اللي مشارجي تقلو يبان لك الكاميو راه لا بديتي كتكسيري راه بقيتي تم. خصك تكون حريفي، ما تحس بالكاميو شي حاجة ماشي هذيك، شد لي واحد العبار، خصوصا لا بان لك باغي يزيد، ماشي تكون كسيري نخرجو، راك انت ماشي في الغيس، راه كودرون هذا. تشد لي واحد الريجيم وتما غادي مع الكاميو، يشد هو واحد العبار ديالو تيفوت ديك البلاصة، اولا كتخدم crapotage على حساب الحالة. باش شتي راسك وحالتي خدم crapotage، شكون فاهم. نرجعوا للموضوع ديالنا. الحريفيه اش كانوا كيديروا الحريفيه؟ نرجعوا للموضوع ديال ال régler، ملي كيكون عنده شي voyage مثلا غادي لاكادير هادي كيعاود يريكل ال frein، ومرة في 15 يوم، مرة في السيمانة، مرة في 10 ايام، على حساب la cama اللي عندك. الا باتك la cama ولات كدور خاوية ولا وليتي كتريقلها وفي البلاصة كيمشي لك ال frein، عرف دوك la cama ات ما بقاوش كيشدوا داك الزيار ديالهم، خصهم يتبدلوا، خصك تبدلهم. déclarer patron كيجيب لك la cama ات. ال principe ديالهم ساهل، غير يركبهم لك mécanicien في البلاصة ولا مول البرد، جوج يركبهم لك، ما كيطلبوش شي عناء زعما. ربع ساعة كاع يركبهم لك بربعه، صافي تريقل ال frein ديالك وتزيد بحاليات. غير هو الاخوان عندكم شي واحد يريقل ويزير ال frein بزاف، ال frein راه ما خصوش يتزير بزاف، راه خصك تخلي الرويضه فين يدور، فين تدور، حيت لا زيرتيه بزاف غتسخن، تولي انت بحال غادي وانت مفراني. و la cama عاوتاني كيديروا واحد المشكل اخر، كاينه شي la cama كتلصق، بعض المرات الانسان كيكون غادي حتى كيديرها كيبان ليه الدخان شاعل خارج، الدخان من ال pneu، كيصحاب ما عرفتش واقع، كيوقف كيلقى الرويضه غادا مفرانيه. شنو المشكل؟ ملي فرانا برجلو ديك la cama عندها واحد ال principe كتمشي وتجي مع واحد l'axe، بعض المرات كتمشي ما تعاودش ترجع للبلاصه، ما كتطلقش، واخا انت كتطلق pédale برجلك هي ما كتطلقش. علاش؟ هما خصهم يتراقبوا، frein ديال الطبلة ديما خصو يتراقب، frein ديال اللبان خصو يتراقب، مرة مرة كطلع على شغل، راه كلشي مع الا ال frein الاخوان، راه كارثة تكون مشارجي واحد الوزن وتفراني وما تلقاو والو، ولا كتبع على شي مسلم كاع راه كتلف. هما كيما احسن يكون عندك frein ديالك، يكون عندك frein مليح، حيت فراني كيقول لك frein انا معاك. حيت انا دزت في كاميوات فيهم ال frein على قد الحال، شفت العذاب وبئس المصير، ديما انت خايف، ديما انت حاضي، ديما انت خايف، ديما لا فرانه شي واحد قدامك على غفلة قلبك كيبغي يسكت، كنتي غادي في l'autoroute بانوا لك صافي الضواو حمرين قلبك كيبغي يسكت. ملي وصلت واحد المرحلة دابا ديال الحرفة نفضل ما نخدمش انا في داك الكاميو كاع، نبقى مريح ما نعرضش انا راسي وواحد اخر الخطر، نوليو كاملين حنا بالمشاكل. من الاحسن طلب السلام من راسي وكلشي. علاش انا درت هذا الموضوع هذا؟ حيت شديكا وقع عندنا في المرسى شحال من واحد ما عندوش frein وصايب، ما عندوش frein، الانسان ما عندوش frein وغادي يصايب، لا حول ولا قوة الا بالله. لا لا. المهم اخوان نتمنى تكونوا استفدتوا معايا، باقي ليا ندير لكم فيديو كيفاش كيتريقل ال frein ان شاء الله عن ما قريب. سمحوا لينا راه ما كنديروا فيديو تيكون على شي موضوع مهم نديروا ليه فيديو مهم. نهاركم مبروك، تهلاو في ريوسكم.